سيادنا، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبنا لكم هاد l'appartement هادي اللي بمساحة ديال 162 mètres carrés. Appartement غزاله ما شاء الله، finition رائعة صراحه. كتحس باللي العين كتمتع متى كتشوف هاد الجمال هذا. عروسه قنيطريه ما شاء الله، جاية مجهزة اخر التجهيزات. عندك l'appartement كاملة تريات، كاملة LED. عندنا l'habillage بالخشب، عندنا العود، عندنا clima في الصالون و clima كذلك في ال chambre، suite parentale. هذا هو الصالون اللي كتشوفوا معايا، صالون ما شاء الله كبير واخد حقه. عندنا ال séjour، عندنا la cuisine بالنسبة للعيالات اللي كيتسطاو على la cuisine. هانتي لاله، cuisine ما شاء الله غزاله كبيره، كتجي مجهزة بالفران ان شاء الله، يكون ال placo ولا تما فيها الرخام galaxy مع الزليج هذا اللي عطا واحد l'ensemble، عطا واحد الجمالية تبارك الله. عندنا روبيني، عندنا اخر التجهيزات في l'appartement. عندنا بلاصة ماكينة الصابون، بلاصة ماكينة المواعن، وعندنا كذلك بلاصة الثلاجه. Cuisine ما شاء الله كبيره، يعني طيبي في راحتك لاله. شنو نشوفو؟ Suite parentale. عندنا ال suite parentale كيجي ب salle de bain style italien، عندنا فيه مراية، toilette وال douche. عندنا بالكون وكذلك بلاكار. Voilà، suite parentale كيجي حتى هو ب la clim. عندنا les chambres ديال الوليدات. عندنا première chambre هي هذه ما شاء الله كبيره، كتجي حتى هي بالبلاكار. عندنا ال salle de bain générale تبارك الله غزال. عندنا كيجي بالطواليت برشاشه ما شاء الله، اخر التجهيزات. عندنا vasque بالمراية ديالو. وعندنا troisième chambre اللي تقدروا ديروها جليسه. Voilà، ما شاء الله كبيرة حتى هي. صراحة appartement غزاله ما شاء الله، finition فيها واعرة. بالنسبة les informations ديال l'appartement، عندنا كتجي مساحة ديال 162 mètres carrés وبثمن اللي صراحة جد مناسب، اللي هو ابتداء من 87 مليون. مرحبا بكم في اي وقت، تقدروا تتواصلوا معنا على الارقام اللي نخليو لكم في la vidéo. ما تنساوش ديروا لينا j'aime، commentaire تخليو لينا فيه الراي ديالكم، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.